من باب أولى نحن أصحاب مصلحة، نحن أصحاب مصلحة في خلق موقف عربي رافض لهذا الاستسلام. وهنا أعتقد هذا الأمر يتطلب المبادرة، والمبادرة أعتقد تقع على عاتق العراق قبل أي قطر عربي آخر، خاصة وأن القرارات اتخذت في بغداد، في مؤتمر عقد في بغداد. هذا من جهة. من جهة أخرى لما نعتقد من أنه هناك مسؤولية قومية تقع على عاتق القطر العراقي. من هذا المنطلق يعني أعتقد أنه على العراق لا يكتفي فقط بتنفيذ الالتزامات كما رتبت عليه ذلك قرارات بغداد، بل أن يبادر في التحرك لإلزام كل الأقطاع العربية الأخرى لتنفيذ ما يعني هذه الالتزامات. يعزز يعني هذه القناعة على ما سمعته من سيادتك في اللقاء السابق قدام مؤتمر القمة. سيادة النائب تذكر عندما قلنا لك يعني من يضمن لنا أن الأقطاع العربية أو الدول العربية ستنفذ هذه القرارات، فقلت أنا الذي سأضمن لكم ذلك، مش أنتم. أنا مستعد، نحن مستعدين في العراق أن نقوم بجولة على كل هذه الأقطار العربية، وبالتالي أن نلزم هذه الأقطار ونحرضها على الالتزام بهذه القرارات. إذا ما تركوا في التنفيذ تعالوا لنا ونحن مستعدين أن نقوم بهذه المهمة. حتى الآن على الأقل حسب معلوماتي ما في التزام، على الأقل بالجانب البسيط من هذه القرارات اللي هو الجانب المالي مثلا، ما بالنا بالجوانب الأخرى يعني. هذا من جهة. من جهة أخرى حقيقة أيضا بريد أوجه سؤال على سيادة النائب. يعني الموقف اللي سمعناه كلنا ويعني سررنا له عندما قلت أن أي نظام عربي لا ينفذ قرارات بغداد اللي هي الحد الأدنى، ما دونه هو الخيانة، سيعتبر خائن. السؤال يعني هل لديكم تصور ما هي الإجراءات اللي يجب أن تتخذ بحق هذه الأنظمة العربية التي لم تلتزم بهذه القرارات؟ قلناها علنا وأذيعت بتسجيلنا الصوتي وقبل انعقاد مؤتمر الوزراء. قلنا خائن ونحاسب على هذا الأساس، نحرض شعب أن نمده بكل الإمكانيات اللي تصفته كخائن. قلناها علنا وسمحت قبل ما يجون لنا يعني وكررناها اليوم. نفس الكلام كنا خاف يقولون هذا كلام للجماهير، لا كلام لهم أيضا، كررنا نفس الكلام. الموسيقى أصبح من الواضح اليوم على الأقل حتى اليوم أن هناك 3 دول عربية ترفض الالتزام بقرارات بغداد، وحتى أنها ترفض الحضور لمؤتمر وزراء الخارجية في بغداد. وفي تقديري أن هناك أقطار أخرى يعني مرشحة أن يكون لها نفس الموقف حقيقة. فاتخاذ هذه الإجراءات وإلزام الأطراف العربية الأخرى بهذه الإجراءات مسألة أساسية ومركزية أعتقد، حتى نمنع يعني أن تكون مواقف الأقطار العربية الأخرى في نفس الميوعة والتردد. هذه مسألة أساسية. فيما يتعلق بقطع العلاقات مع الولايات المتحدة الأمريكية، سمعنا أمس من الدكتور منيف الرزاز الحقيقة أن العراق ليس له علاقة. شيء جيد. طبعا نحن هنا جئنا حقيقة لا لنناقش يعني ما يترتب على العراق فقط أو على الثورة الفلسطينية فقط. نحن من جانبنا مستعدين كما ذكرت سيادة النائب أن نقوم بأي مهمة نكلف بها خاصة لدى الأنظمة العربية الوطنية لنحرضها على اتخاذ هذا الموقف. ولكن أيضا أعتقد أنه يعني يقع على عاتقكم مسؤولية كبيرة في هذا المضمار، لأن يكون لكم دور مبادر في تحريض أيضا هذه الأقطار لاتخاذ نفس الموقف. يعني لاتخاذ موقف، تشكيل موقف عربي موحد من هذه القضية. الولايات المتحدة الأمريكية سيادة النائب تهدد الأقطار العربية التي ترفض صفقة الخيانة بأنها ستتخذ إجراءات ضدها. من باب أولى نحن أن نشكل موقف عربي يعني مواهب لهذه الصفقة الاستسلامية. هذا الأمر أعتقد أيضا يحتاج إلى مبادرة. دون مبادرة أن نترك كل قطر عربي أن يتصرف كما يشاء في هذا الموضوع تحديدا، لأنه حسب معلوماتي في قرارات بغداد لا يوجد شيء محدد فيما يتعلق بالولايات المتحدة الأمريكية. يعني كانت كما ذكرت سيادتك حد أدنى لنظام الأقطار العربية المترددة والخائفة والمتذبذبة المواقف،
لا يوجد موقف تجاه الولايات المتحدة الأمريكية. هنا نحن نطالب بالتصعيد، يعني نحن وصلنا إلى مفترق الطرق، وأصبح مطلوب منا كأقطاع عربية أن يكون موقفنا أكثر تصعيدا، أكثر تطورا. هذا الموقف الأكثر تطورا يحتاج إلى مبادرة. أولا لإلزام الأقطار العربية الوطنية لاتخاذ هذا الموقف. ثانيا أيضا الضغط على الأنظمة العربية الرجعية، يعني خلينا نقول لأيضا اتخاذ مواقف أقل ارتباطا وتورطا مع الولايات المتحدة الأمريكية في هذا الموضوع. نقطة رابعة أخيرة أيضا كما ذكر رفاقي قبلي أيضا حول لقاء كل القوى الوطنية والتقدمية. يعني أعتقد حقيقة نحن في وضع يستوجب أن نتماسك كل ما من شأنه أن يفرقنا أو يبعدنا عن بعضنا البعض. بالتالي سنواجه في مرحلة من المراحل بضرورة خلق جبهة وطنية تقدمية في المنطقة العربية متماسكة تقف في وجه هذا التيار المستسلم الحقيقة. من هذا المنطلق أيضا أعتقد أنه لابد من المبادرة. سابقا ذكرنا أمس في لقاءاتنا كان هناك جبهة الصمود والتصدي. العراق له تحفظاته على جبهة الصمود والتصدي. جيد، ليكن بديل، يعني نحن لسنا نتمسك بصيغ حرفية معينة. نحن نريد لقاء كل القوى الوطنية والتقدمية في الوطن العربي، سواء قوى في الحكم، أنظمة وطنية تقدمية أو منظمات وطنية وتقدمية. ليس جبهة الصمود فليكن البديل الذي نصور فيه للمواطن العربي أولا ولعدونا أن هناك جبهة متماسكة متراصة يعني تتخذ المواقف بشكل موحد ومنسق. وشكرا. النقطة اللي تفضل فيها رفيق السدان أن السادات كما معناه لم يصل إلى القدس صدفة، هي نقطة في غاية الخطورة والأهمية، وخضنا حولها حوارا طويلا استمر بسنوات كثيرة. السادات عندما أوقف الحرب في 16 أكتوبر وألقى خطابه الشهير كان واضح أنه يريد حرب تحريك فعلا، وأكد أكثر من مرة أنه أراد أن يخوض الحرب، ولكن كان في الجو ضباب. مرة الحرب بين باكستان والهند، مرة الحرب في مناطق أخرى من العالم. كان هناك تصور أن هذه الحرب ستعطي نتائج وطنية استثنائية بالنسبة للقضية الفلسطينية. نحن كوطنيين فلسطينيين وعرب قلنا دائما بأننا مع سعادة أي شبر من الأرض العربية، لأن هذه الأرض العربية تهمنا جميعا، سواء رمال سيناء أو صخور الجولان. نهج التسوية الذي سار عليه السادات شق الصف الوطني والتقدمي العربي إلى صفين. البعض راء على نتائج وإن شاء الله ما يكون على رأي لحد الآن بأنه سيكون لنا حصة من التسوية. نحن قلنا بأننا يجب أن لا نكون الغطاء للسادات الداعي إلى التسوية، وثبتنا مواقفنا هذه وأعلناها وكتبناها بالخط العريض بعد حرب تشرين بفضل وجهه. قلنا التسوية تعني تصفية قضيتنا الفلسطينية، وقلنا بأننا إذا كنا ننظر من منظور قومي بأن الصراع مع العدو الصهيوني هو صراع بقاء وصراع حضاري وصراع إما أن نهزم هذا العدو الصهيوني وننهيه وإما أن ينهينا، فمعنى ذلك أنه علينا ألا نقبل بالتسوية، وعلينا ألا نثقف الجماهير العربية والفلسطينية بأيديولوجيا التسوية. الموقف من التسوية شق الصف العربي
التقدم وليس صف الوجه وكسب السادات. انتظرنا حتى وقع السادات اتفاقية سيناء، ثم انتظرنا حتى وقع الاتفاقية الثانية، ثم انتظرنا حتى ذهب إلى القدس. وللأسف يمكن للآن مثلا المكاتب لمنظمة التحرير الفلسطيني مفتوحة في القاهرة. هذه نقطة لا نخجل أن نقولها، لأننا نلتقي هنا على الحد الأعلى وليس الأدنى. الحد الأدنى الذي التقت عليه الأنظمة العربية في بغداد، والذي تريد بغداد أن تحاسب عليه الأنظمة بسبب ممتاز وجيد وطيب. لكن احنا بنلتقي كوطنيين وثوريين وتقدميين العرب على الحد الأعلى الذي يقول بحماية هذه الأمة وجماهير هذه الأمة ومصالح هذه الأمة ومستقبلها. وهذا يدفعنا إلى أن نقول أن نهج التسوية تحول إلى أيديولوجيا، وتحول إلى انتظار، وتحول إلى غطاء لصالح السادات الذي ذهب إلى كامب ديفيد ويتحالف الآن مع العدو الصهيوني ومع العدو الفدرالي الأمريكي لتصفية كل المواقع الوطنية والتقدمية والثورية في منطقتنا. نحن الآن يجب بكل صراحة أن نقف موقفا واضحا وحاسما من التسوية، وإلا بنكون يعني نلتقي بنوع من الردود الإقناع تماما على عقلية التسوية، الإقناع تماما عن المراهنة على الحصول على حصة، الإقناع نهائيا عن أننا نريد بعض فلسطين، لأن فلسطين وبكل صراحة لا تخصنا نحن كفلسطينيين، ولا تخص العراقيين كعراقيين، ولا تخص السوريين كسوريين، وإنما فلسطين هي البقعة التي تختصر أو هي أرض المسرح اللي عليه بتصير عملية الصراع المصيري والتاريخي بين القوى الوطنية والثورية العربية الممثلة لجماهير هذه الأمة وبين العدو الصهيوني وكل من يدعمه ويقف معه. نحن ندعو إلى موقف حاسم من قضية التسوية، ونقول كثوريين أن من طبق وما ينطبق على بعض الأجزاء في العالم لا ينطبق إطلاقا على القضية الفلسطينية. ممكن أن تساوم إحدى القوى الثورية في العالم على جزء أو على قطعة من الأرض، ممكن أن يساوم لينين الألمان لفترة، ولكن نحن لا نستطيع أن ندخل هذه المساومة إلى نفسية المواطن العربي على مصيره ومستقبله وعلى دور الحضاري والإنساني. نحن بالنسبة لنا ندعو إلى أن نتفق على هذه النقطة ونطورها كي يكون في هذا الموقف بداية للرد الذي تفضل السيد النائب فقال بأنه الرد النفسي للجماهير العربية. الرد النفسي على التسوية أن نفهم جماهيرنا العربية بأن رحلتنا في الصراع مع العدو الصهيوني والرجعي رحلة طويلة. نحن لن نعطيهم الانتصار لنا، نحن سنعطي الانتصار لأمتنا وستحقق من خلال عملية صراع معقد طويل ومرير. ونحن لا نراهن على الإطلاق على حلول وهمية أو غيبية من أي قوة مهما كانت هذه القوة في العالم، لأننا نحن أولا يجب أن نحدد ماذا نريد وإلى أين نتجه وماذا يجب علينا أن نفعل إزاء قضايانا وإزاء قضيتنا المصيرية التي تختزل وتختصر كل القضايا والتي هي قضية فلسطين. شكرا. طيب رفاق، أكيد كلكم بذهنكم بدكم أنه تقولون رأي، ومن المؤكد أنه كل رأي يقال من مناضل بل من أبسط إنسان، حتى إذا كان مخطوع هذا الرأي يستفز من أجل الصواب بالتفاعل. حتى إذا كان هذا الإنسان بسيط
لا يملك قدرة على التحليل كمواطن، فكيف إذا كان من مناضلين ومن ناس عندهم تجربتهم من أمثالكم؟ لكن أظن التساؤلات والآراء اللي طرحت من قبل الرفاق، وكونكم كنت في مختبر واحد في المناقشة خلال هالفترة، بالإضافة إلى أنكم بالأساس في مختبر واحد، يعني لأنه تناظرون من أجل قضية واحدة، وهذه التعارضات من شؤون الحياة اللي هي التعارضات الجزئية أو الفرعية أو الثانوية، لكن دائما الحوار يقللها ويسهل مهمة استخراج أفضل الصيغ للعمل المشترك. فيما يتعلق بالأنظمة اللي تنحدر أي تتجاوز خط الفاصل للحد الأدنى في العلاقة المشتركة، هذه في الدرجة مثل ما قلنا إذا كان للخيانة درجات، فطبعا هي ليس لها درجات. ربما يصح أن تكون للوطنية في التعبير عن الموقف الوطني درجات، ولكن لا يصح أن يقال أنه للخيانة درجات. ولكن افترضنا هذا الافتراض المجازي لكي نأكد أنه الناس اللي يتضامنون مع السادات هم خونة كالسادات بذات الدرجة. ما هو الموقف منهم؟ الواقع احنا قلنا لهم ما هو الموقف منهم، قلنا علنا وبتسجيل صوتي حي وأذيع ونشر. ولكن هل هذا هو منهج للحكومات أم هو منهج للعمل الثوري للحركات الثورية وللجماهير؟ الواقع منهج محاسبة الناس اللي وقفوا أو سيقفون كالسادات في الخيانة هو منهج بالدرجة الأولى والأساس للجماهير وللمنظمات الثورية، وبدرجة أخرى للأنظمة الوطنية. وما عداها ما لازم نعلق أي أهمية على موقف الحكومات الأخرى، وتصور إمكانية التلاقي على أي حد من معاقبة الأنظمة اللي تنحدر في طريق السادات. هذه الأنظمة فقط نريد منها قرارات قمة بغداد في مقاطعة السادات. لو كانت تتوقع أو يوقع ربما ما وافقت على قرارات قمة بغداد، بس بعضها كان يتصور أنه يعني المسألة ربما الطول. وضعت في شبه فخ بعض الأنظمة أنه فعلا السادات وقع، وهي قد وقعت على هذه المقررات والآن مطالبة أنه تلتزم به. فهذا منهج لنا يعني للثوريين للمناضلين، والثوريين والمناضلين أساليبهم في مواجهة الخونة معروفة ما نريد نشرحها. فيما يتعلق بالأنظمة الوطنية في الموقف فقط تحولت من موقف مبدئي وعملي عام إلى موقف معلن، يعني إلى موقف لا نخجل إطلاقا أن تمسك صفقة أسلحة ويقال هذه آتية من العراق ضد نظام السودان، ويقول بالإذاعة نعم أرسلناها إلى المناضلين في السودان، أيضا نقولها من الإذاعة.
هذا لا يعني أنه موقف جديد. علاقتنا مع المناضلين في السودان قبل هذا الوقت كنظام رجعي، لكن الآن المسألة أخذت موقف آخر من هذا النظام الرجعي، صار مبرر إنه أن نقول رسما وبصوت مذاع أنه إحنا مثل هذول الناس نعتبرهم خوان. واليوم قبل ما نجي لهنا ربما أذيع من نشرة الأخبار الساعة 6 مو الكلام مع الوزراء، التعليق على الموقف السودان، لأن موقف السودان ما عاد يحتمل، يعني موقف واضح. هم قالوا لا نحضر رسميا، فعمليا هم مع السادات. فقلنا إذا خبر عدم حضور السودان في كل نشرات الأخبار ويقال أنه الحاكم السودان اصطف مع الخائن السادات فأصبح معه في الخيانة، هذا بالسابق ما كنا نقول، لكن الآن نقول رسميا، يعني من موقف الحكومة وليس من موقف المناضلين، يعني من موقع الدولة، ونتصرف على أساسه. اللي عبروا عن انزعاجهم دولتين بشكل رسمي من الكلام اللي قلناه بالإذاعة، السعودية والكويت، بدرجتين مختلفتين، ولكن بانزعاج واضح. وأن وزارة الخارجية استدعوا سفراءهم اثنينهم وقالوا لهم خاف تصوروا هذا خطاب، قالوا لهم أنه هذا منهج للدولة العراقية سنطبقه حرفيا، ليس فلتة ولا زلة لسان، وإنما هو منهج موضوع للدولة العراقية بكل إمكانياتها وبكل مفردات السياسة، سنلتزم به وسنعتبر أي حاكم لا يلتزم بقرار قمة بغداد خائن كالسادات. فهذا التعبير عن الموقف أخذ إطار جديد وصيغة جديدة. أي حكم وطني بإمكانه أن يفعل بنفس الصيغة فعلينا أن نشجع، لكن ما لازم نتوقع من الحكومات الأخرى أنه تصرف مثلنا. الحكومات غير الوطنية، غير التقدمية، غير الوطنية التقدمية. أما كمناضلين طبعا ما لازم تسكتون، ما لازم نتوقع أنه من نظام حكم رسمي يقول احنا ضد ونحرض شعبه ونمد بالعون لإسقاطه، ومنظمة جماهيرية إن كانت في المقاومة أو في موقع آخر تسكت أو تتحدث تحليليا. لازم تصرحون تقولون نعم ابن نميري خائن كالسادات، شعبه مطالب أن يثور عليه وإحنا مطالبين أن نطارده كالسادات وهم ما نشوفه. ولا نخجل إطلاقا إذا ما أحد منكم راد أسلحة ويريد يقتل النميري أنه يستلم هذه الأسلحة من سفارتنا في فرنسا، ويكتشف السلاح أنه مرسل عن طريق سفارتنا بحقيبة السفير رسميا، ويقال أرسل من العراق، ونقول نعم أرسل من العراق، ولقتل النميري الخائن المجرم كالسادات، مثل ما نفعل مع السادات. احنا ما عندنا موقفين، من نقرر موقف هذا هو نقوله مثل ما هو، ولذلك قلنا نعلن وقلنا كررنا مع السفراء، استدعوا السفراء مع السفراء الخليج وقيل لهم هذا الكلام، قلنا خاف ما فاهمين مضبوط راح نقوله باجتماع وزراء الخارجية والاقتصاد العرب، وقلنا باجتماع وزراء الخارجية والاقتصاد العرب.
عاد ما ظل حددنا، انتهت خلاص. يعني الحد الأدنى هو أن الأرض لا تعطى للأجنبي. لما يصروا على أن يعطوا الأرض للأجنبي بهذا الموقف المتبرع اللي هو أساسه الخيانة المسبقة، من غير اليوم قرر يخون، من زمان مقرر يخون. السادات مو منهج الحل السلمي خلاه يخون، السادات هو خائن، ولكن منهج الحل السلمي سهل له تكتيكيا صيغ إخراج الخيانة بخسارة أكبر. هذا هو التحليل. شلون ننظر إلى وضع لبنان؟ يهمنا من وضع لبنان قضيتين أساسية: أن نبعد سوريا ودولة الوحدة من أن تتورط رسميا بما يسهل للعدو الصهيوني ولمخططات الإمبريالية أن توجعنا بضربة احنا متهيئين لها. هذا واحد. اثنين، يهمنا استراتيجيا أن تنهى القضية الطائفية في لبنان بجهد غير اعتيادي، بجهود غير اعتيادي. هذه المسألة المعقدة أكثر من الأولى. كيف ممكن أن تصير؟ هل تصير أو ما تصير؟ كثير من المسائل قد لا تحصل الآن، ولكن المهم منهجنا كيف يكون صحيح لكي يفعل في الطرف المقابل. هل نريد احنا شعبنا المسيحي الماروني في لبنان ان يتضامن بالضد؟ لو نريد لا، الناس المرتبطين بالاستعمار بالصهيونية هم فقط اللي يتضامنون بالضد، واحنا شعبنا اللي ما هو مرتبط، ما عنده نوايا اساسا محسوبة على اساس العمالة، ان يكون خارج هذه المجموعة. اكيد نريد الصيغة الاولى. اذا علينا ان نتصرف بمنهج بما يجعل العملاء بالنوايا وبالتصرف المقصود الا في الخط وفي الخندق المقابل داخل لبنان. ولكن قطعا ما في ذهن احنا ان نتصرف باي تصرف لهذه الثورة الفلسطينية او لهذه الحركة الثورية داخل لبنان. هل العملية شاقة؟ نعم شاقة، لكن لابد من طرح منهج، لابد من طرح منهج. وأهم ما نحرص عليه أن سوريا ما تكون في مأزق. وأهم ما نحرص عليه كذلك أن دولة الوحدة أيضا ما تكون في مأزق. كيف نوازن؟ بإمكاننا، يعني بالحوار بالنقاش نقدر نستخرج الصيغ اللي توصلنا إلى قدر من هذا، إذا مو كل الصورة اللي في الذهن. طبعا وضع الأردن انتوا تعرفون خصوصية وضع الأردن. مو دائما بإمكان الإنسان أن في كل مفردات الاستراتيجية المرسومة يطلع النتائج مثل ما يريد، ولكن المهم دائما أنه في محصلة حركات كل المفردات في الاستراتيجية أن يطلع موقف صعب ومتقدم إلى أمام. الأردن يقول لك أنا ضد كامب ديفيد، ضد السادات، ضد توقيع الصلح، أنا مع استمرار الصمود. لازم نشجع هذا الموقف.
لأنه يشرح الملك حسين بوضوح، يقول احنا ما عندنا شيء اللي يعلقون اي امل. انا تجربتي من العام 67 حتى الان مو عندي قناعة انه احنا عندنا شيء، كان اقول بس ما لنا شيء، ما حد حاط لنا شيء يا جماعة. والان صاروا يقولون بعضهم يقول الشرطة الأردنية أرض فلسطين. طيب إذن هذا الرجل لازم يشجع ضمن هذا المنهج. شلون نتصور نحط العدو، نتصور شلون يفكر، نحط نفسنا شلون نفكر، تحدثنا، لكن مهم أيضا نتصور العدو كيف يفكر. من المؤكد أنه الوضع النفسي للجماهير الآن هو أحسن من حالها قبل توقيع كامب ديفيد، وأحسن من وضعها بعد توقيع كامب ديفيد. من اللقاء العراقي السوري، من مقررات قمة بغداد، بدأ تحسن نفسي في وضع الجماهير العربية. أنا ما عندي تصور أن الجماهير العربية أصيبت بنكسة نفسية استراتيجية بعد توقيع السادات، وإنما أصيبت بهزة نفسية. لكن لو لم يكن التحرك اللي أوصل إلى العلاقة الجديدة بين العراق وسوريا، إلى قرارات قمة بغداد في وقتها وحركتها اللاحقة وصولا إلى الآن، أظن كانت الجماهير العربية ستصاب بنكسة معنوية ذات آثار استراتيجية خطيرة. هذه الاستعمار يعرفها، الكيان الصهيوني لابد أنه يعرفها. الأمريكان رغم كل غرورهم ورغم كل الأخطاء اللي يرتكبوها بتقديرات الموقف، أيضا راح يوصلون إليه. إذن المطلوب، هل كان المطلوب من توقيع الاتفاقية مع السادات هو فقط عزل السادات عن الأمة العربية؟ لا، المطلوب تركيع الأمة العربية كلها، مو كحكومات، كجماهير بالدرجة الأساس. لأنه طالما الجماهير باقية مبنية نفسية ببناء صحيح، منتظر الحكومات غير الصحية تزال. إذا المطلوب تحقيق ضمانة في المصالح والتصورات عن طريق تركيع الجماهير العربية نفسيا، أي أنها تصل إلى قناعة أنها غلبت مو جبهويا، غلبت استراتيجيا، مما يؤدي إلى الانهيار. أكيد راح يكون واضح لهم أنه حتى الآن الجماهير العربية لا، لم تصل إلى هذه النقطة. طيب مطلوب الرد على هذا النهوض النفسي اللي احنا كنا نفكر كيف نطوره إلى الأمام، وسيتطور إلى الأمام أكيد، لكن كيف نتصور العدو، كيف نتصور تصرف العدو لكي يجعل هذا التطور بطيء أو يوقف عند حدود، أو بالعكس يجعله في وضع سيء. قضيتين أساسيتين تقلقنا: ضربة سريعة على أي من الجبهتين أو الجبهتين معا، اللي الآن خلينا نسميها جبهة واحدة، سوريا، لبنان، الأردن. ضربة عسكرية مؤذية، مو ضربة عمليون، ضربة حرب خاطفة تقول للعالم العربي كله، تقول للجماهير انه هذا نضالكم وحديثكم عن السادات هذه نتائجه، ارض جديدة، ساحات جديدة. خلينا نشوف
العلاقة العراقية السورية سوت؟ بما يجعل الوحدة أساسا لا تتمتع بنفس المكانة اللي تريدها الجماهير واللي نسعى لها. لأنه الآن وضع الجبهة السورية عسكريا معروف، وضع الجبهة الأردنية عسكريا معروف، الجيش العراقي لا زال بالعراق. هذه نقطة واحدة، وهذه نقطة تجي منها احتمالات لابد أن ندخلها بالحساب. طبعا انتم اللي تذكرون حرب عام 73 والعدو الصهيوني عدو ذكي ومقتدر، فلازم نستهين به، ولهالسبب قلنا به من حظنا، من حسن حظنا طبعا لما نضع الأمة على طريق النهوض انها تواجه مثل هذا العدو، لانه راح تكون مضطرة، راح تضطر عملية الدفاع عن النفس وعن الوجود وعن الصيرورة أن تكون إبداعاتها ليس في الوسائل وإنما في التصور الاستراتيجي بمستوى عالي. إذن هو عدو ذكي ومقتدر، ما راح يسمح بتكرر تجربة عام 73. الجيش العراقي يسرب من هنا من الحدود العراقية الإيرانية حيث كان متحشد، آخره في الحدود وأوله في دمشق الشام. ما راح يسمح بتكرر هذه التجربة، وخاصة بعد غلق جبهة كانت شغلته عسكريا، الجبهة المصرية. إذن الزمن اللي متصور في وصول الجيش العراقي به في عام 73 قد لا يكون هو نفس الزمن المتصور في وصول الجيش العراقي به إذا ما تعرضت الجبهة السورية إلى عمل ضغط. الجبهة السورية لها خصائص ولها ارتباطات نفسية وفكرية في نفسنا بعد العلاقات العراقية السورية الجديدة، ولكن نترك هذه الجبهة ونتحول على الجبهة الأردنية. الجبهة الأردنية هي الأخرى. قبل وصول جيش عراقي وقيام وحدة العراق وسوريا هو الآخر هذه الجبهة في وضع خطير، تضع العراق وسوريا والعرب كلهم أمام حالة سيئة جدا. كيف نتصور لو اجتاز الجيش الإسرائيلي نهر الأردن ووصل إلى نقاط مفهومة عسكريا وين وصل وين يكون؟ كيف نتصور الوضع العسكري؟ كيف نتصور تصرف الجيش العراقي في موقف صعب من هذا النوع وهو قاعد الآن في بغداد وفي المدن الأخرى؟ راح الكيان الصهيوني والأمريكية راح تقول لنا من إذاعتهم إنه هاي اللي يريدوها، يعني هذا هو نضالكم، تفضلوا جربوا حظكم. هذه نقطة تقلقنا قبل توقيع الميثاق. من بدأنا العمل، بدأنا النية والتصميم على أن تكون علاقتنا من نمط جديد مع سوريا. تقلقنا حتى الآن وستبقى تقلقنا طالما الجيش العراقي في العراق وطالما العلاقة العراقية السورية بالحدود الحالية. طبعا راح أجي أشرح لوين وصل العمل. وتبقى تقلقنا الجبهة الأردنية بنفس الحال، لأن وجود قوة عسكرية حتى إذا مو بالأردن في سوريا بالإمكان تعبويا أن يرتب وضع الجيش وثقله العسكري بالشكل اللي يتجنب احتمال صعب من الجبهة الأردنية. أما إذا الأمور اتطورت في العلاقة بين العراق وسوريا والأردن إلى الحد اللي يكون تواجد العسكري موجود على الجبهتين بتنسيق واحد وبقدرة واحدة وبتوزيع صحيح، طبعا الأمور
تصبح بموقف آخر. طبعا رفاق احنا سئلنا عن هذا الموضوع في اجتماع الأطباء والصيادلة العراقيين السوريين، وكانوا آخرين من العرب، وجاوبناهم بوضوح. شرحنا لهم كيف كنا نحترق، شرحنا لهم الظروف الصعبة اللي مرت بها الأمة، وقلنا لهم احنا ما رايدين علاقة نتجاوز بها اختناق مرحلة، وإنما خلاص الآن أصبحت العلاقة اللي نريدها علاقة وحدة بيننا وبين سوريا. فاحنا ماشيين بهذا المنهج. احنا صرحنا في بغداد، والأخ عبد الحليم صرح في باريس أيضا على سؤال وجه إليه من قبل طلب العرب، قال إنه الآن أكو وثائق أوراق تتحدث عن دستور الوحدة، وأوراق تتحدث عن وحدة الحزب. وهذه حركة مكوكية طبعا، لكن ما على طريقة كيسنجر، يعني من توقيع الميثاق حتى الآن تجري بيننا وبين الأشقاء في سوريا. على آخرها اللي سلمنا الرفاق في سوريا قبل أسبوعين دستور كامل للوحدة كما نتصور، ووثيقة كاملة لوحدة الحزب كما نتصور. أكيد الأخوان في سوريا راح يناقشون هذا الموضوع ويكونون رأي حوله، ويبدأ البحث التفصيلي لإقامة الوحدة. النقطة الأخرى اللي نقلق منها هو جنيف. يقول لك هذول السوريين والعراقيين بين سووها صحيحة هاي الشغلة، فخلوا ندخل لهم عامل جديد يخليهم في وضع جديد. وبين أيضا المقاومة الفلسطينية والقوى الأخرى هم سووها صحيحة، مسألة العلاقة التضامنية الجديدة والعمل المشترك والى آخره، هم خلوا ندخل لهم عامل جديد. وبين أيضا التقوا، هل يلتقون هنا قاعدين الآن للبحث من الوزراء، التقوا على حد يقاطع السادات. طبعا احنا بدون المقاطعة الحقيقية للسادات ما راح نقبل، وخلى نروح ننقسم كل من يمشي على حاله. يعني ما جايين نسوي مسائل شكلية، يعني لو تطبق. وحتى المرونة اللي عندنا في قمة بغداد تصرفنا بها، ما عندنا نفس المرونة الآن في تطبيق قرارات قمة بغداد. فإذا ما طلع شيء مهم هم يقول لك دولة خلينا ننطيهم شوي نفس للآخرين، ننطيهم غطاء، ننطيهم حجة، يقولون طيب راح تشوفون طبعا الأنظمة الرجعية تتحمس إلى جنيف أكثر من أي نظام آخر. راح يقولون نعم هذا جنيف وهذا أحسن من قضية السادات اللي هيش الخائن اللعين، خلونا نروح على جنيف. تبدأ الانقسامات على الصف الرسمي، تبدأ الانقسامات على المستوى الشعبي. وهذه نقطة خطيرة علينا جميعا أن نحذر منها ونحذر منها. احنا هذه في زيارتنا للاتحاد السوفيتي نبهنا منها، قلنا لهم لا تقعون في الفخ الأمريكي، ترى اكو هيك احتمال. ما احنا ما عندنا معلومات، احنا دولة صغيرة وروافدنا قليلة، لكن لابد ان نضع امامنا العدو ونشوف شلون يفكر، نستنتج. قد لا يتحقق هذا، لكن من حقنا ان نستنتج لكي ما نفاجئ بامور
ما نكون مدخليها في حسابنا. كان موقفهم الناس انه يعني بعد قرارات قمة بغداد جنيف صار بالخلف. المسألة الآن الواقع الجديد هو العمل بموجب قرارات قمة بغداد للعرب، واحنا نأيد هذا المنهج وامضوا به. إلى أي حد يلتزم بهذا الموضوع؟ هذه مسألة السياسة الدولية، هي أساسا تصاغ على أساس المتغيرات، وواحد لازم يتوقع بها متغيرات أيضا. لكن احنا العرب المناضلين الأنظمة الوطنية والتقدمية إن وصلنا في النتائج اللي في نتائج السياسة الدولية اللي تتعلق بقضايانا. إذا ما صورنا الأمور هالشكل معناه احنا مسلوبي الإرادة. هالقضيتين من القضايا اللي تقلق. الناحية اللي ما هي سر عسكري، لكن كما نتصور على العرب المعنيين بالقتال في خط المجابهة الأمامي رسميا أن لا يقعون بتصور الحرب لأسابيع أو لأيام، أن لا يقعون بمثل هذا الخطأ المميت اللي لا يستطيع أن يحرز انتصار حاسم، ولا يستطيع في نفس الوقت أن يلحق يعبئ الجماهير ضد الأنظمة المتخلفة في الموقف أو الخائنة في الموقف أو المترددة في الموقف، ولا يستطيع أن يبلور الموقف بما يحشد إمكانيات الجماهير العربية نوعيا ويغيرها نوعيا ويطورها. ففي تصورنا احنا نتصور الحرب مع العدو في دولة الوحدة أو بالجهد العسكري العراقي السوري أو بالجهد العسكري العراقي السوري الأردني، ينبغي أن يصمم على أساس الأشهر الطويلة وليس الأيام والأسابيع. كيف يصمم؟ بإمكاننا نصمم. هل نريد حرب الأميال السريعة اللي نجتازها ثم نتراجع عنها وننسحق؟ لو نريد حرب الخطوات اللي كل خطوة ناخذها تصبح جزء من الأرض ونمضي إلى الأمام، والأهم من هذا ليس خطوة الأرض، وأنما الأهم ما يصحب الخطوات في الأرض من شحنات جماهيرية واسعة النطاق تصل إلى كل زاوية في الوطن العربي. هو هذا أهم من المتر والكيلومتر والنصف كيلومتر اللي نحصله. القطار قد يطول شهر كامل نحصل 3 كيلومترات بالعمق، لكن مو شهر ونقول قف. طبعا هذه لها مستلزمات، أهم مستلزماتها أنه احنا نكون في العراق وفي سوريا اللي قدام حاسبين حساب أنه العدو سلاح الطيران، العدو يجي ويضرب ويدمر وإلى آخره، ونتحمل ونمشي. وأن أصدقائنا السوفيت يضغط عليهم ويفهموا من أجل الحصول على سلاح واحد بس، واحد نريد العدو الصهيوني نضرب المشاة المدنية، عندنا سلاح يضرب المشاة المدنية الإسرائيلية، ومستحيل نوقع ما نستخدم إلا لما يضرب العدو المشاة المدنية العراقية أو السورية، حتى نضمن الحرب الطويلة المؤذية للعدو الإسرائيلي، ونمشي على راحتنا متر من الأرض ونستنزفه بأنهار من الدماء. حرب بدون هالتصور ما عندنا تصور لها الآن، يعني مو الآن هالسنة
لا هالسنة ولا خلال 5 سنوات. حرب الهبة يعني والحركة السريعة، انتم تعرفون وضع الجولان الصعب وما بيها الآن. إذا نجي نقول بالدروع العراقية السورية اهجم، لازم نتوقع تتحطم كلها وترتد، إذا مو إلى نفس الخط ربما إلى خط بعده. في أرض صعبة من هذا النوع الإنسان بالدرجة الأولى هو اللي لازم يشتغل به. ما احنا في ميدان البحث التصور التعبوي في الحركة، لكن التصور الاستراتيجي هو الأساس، حتى ما تجون تعلقون أهمية وتشحنون باتجاه كيف نشن حرب 3 أيام لا ننتصر لا نندحر، وهاي هي مو هي هاي المطلوبة مع العدو الصهيوني. مطلوبة الحرب الصبورة ونقول بها 12 شهر القاتل مستمر، وبعد 12 شهر نصفي حساب نشوف ايش كثر كاسبين وايش كثر خسرانين، ونحط على بالنا خسائر بالالاف، خسائر بالالاف. يعني نقول بهال 12 شهر مستعدين نخسر 50 شهيد ونمشي. في القتال بالشمال طبعا ما شلنا نقاتل البرزاني، واحدة شلنا نقاتل كل الأسلحة المتطورة الأمريكية للشاهنشاه، ناقصا فقط الطائرات والدبابات. الدبابات استخدمت، صارت في معركة دروع على الحدود، لكن ما استخدمت بالجبال، والطائرات ما استخدمت بالجبال، ولا حتى الصواريخ أرض جو استخدمت. قبل ما نبدأ القتال قلنا لازم نحط 20,000 شهيد لجدة حتى ندخل القتال، ومشينا على هذا الأساس. من وصلنا إلى رقم 16,000 في منتهى القتال كنا احنا مقدرين أقل من الخسارة اللي احنا واضعيها بالحساب. إذا ندور حرب صبورة، ونريد المنشآت البترولية ما تقصف بالعراق، ونريد المشاريع التنمية والى آخره ما تقصف، ونريد المدن ما تقصف، لا ما تصير. لازم، لكن حرب مع مثل هذا العدو لازم تحط لها تضحيات غير اعتيادية، لأن العدو غير اعتيادي. احنا سعداء رفاق انه انتم الفصائل الثورة الفلسطينية تعتبرون الوحدة العراقية السورية وحدتكم، لأنه هي فعلا هكذا. في بداية العمل شفنا بيكم من هو المتوجس، من هو الخايف، من هو المشكك، أما أن نسمع منكم الآن أنه تعتبروها وحدتكم فهذا منتهى الروعة، وإحنا سعداء بهذا فعلا، لأنه هي فعلا هكذا، فعلا هكذا، فعلا مصممة أن تكون للكم، للأمة، للنضال، للثورة، للتقدم، لمواجهة العدو الصهيوني. المساومة في العمل الثوري في ظروف خاصة ولحالات خاصة ما هي مرفوضة، ولكن كيف؟ لمين مقابل المرونة في السيادة، مقابل المرونة مع في السيادة أخذ الاتحاد السوفيتي كله، وأخذ على طريق الثورة الشيوعية بقيادة حزبه. هذا الشيء مو غلط.
أكيد انطلق من تصور إذا لم تكن هذه المرونة فسوف يخسر الثورة، وربما يخسر أجزاء واسعة من الاتحاد السوفيتي، وحزبه ما يكون هو قائد الثورة، أي لا تحقق الاشتراكية في الاتحاد السوفيتي. في عام 75 احنا كنا امام هذا الموقف واتخذناه بجرأة. كان امام هذا الوضع الصعب وصلنا في سلاح الطيران عندنا 3 قنابل فقط، وفي المدفعية كلها عندنا 2000 قنبلة فقط، اللي كنا نصل يوميا بين 2500 قنبلة إلى 3000 قنبلة يصل الجيش العراقي يوميا. ولا شلون راحوا 16,000 شهيد وجريح؟ لكن استمرينا 12 شهر كاملة قتال، يوميا ناخذ بالأمتار، نتقدم للأمام. هيك الصورة لازم نطبقها بجولة. أمام هذا الوضع الصعب حطينا خارطة العمل السياسي بوضوح أمامنا، إنه لو نخسر شمال العراق وربما نخسر الثورة كلها، لو نخسر جزء من شط العرب مقابل أن ناخذ من الحدود البرية بقدر مساحة البحرين. ويقتل الحصان اللي كان راكب الشاه اللي هو البرزاني، وهكذا حصل. هذا مشروع صحيح، لأنه هذه هي موازنته، هذه هي الحقائق كما هي، يعني مو كما نتصورها. لما وصلنا طبعا مضاعف، احنا عندنا استعداد نقاتل 12 شهر 12 سنة نفس الطريقة، لكن ما عندنا، احنا لا ننتج السلاح، نستورد السلاح. لما مصدر السلاح خلانا على 3 قنابل سلاح طيران و2000 قنبلة مدفع اللي هي ترمى في يومين فقط، صرنا امام هذه الحالة لا مفر. لكن شنو النتيجة اللي صارت حدودنا كل العراق، صارت أخذنا من الحدود البرية من جهة إيران بقدر مساحة البحرين بالكامل، وانطينا جزء من شط العرب. هذا مشروع، بس هل هو الآن هو هيك يعني في عمليا اتخذ السادات مش وين نطق كل مصر بدل ما ينطق جزء من سيناء حتى على تصور الحل الإقليمي المنفصل. هو ترى ما نطق جزء من سيناء، نطق كل مصر، وباع العرب كلهم وتحالف مع الكيان الصهيوني ضد العرب. بالنتيجة ايش اللي راح يصير؟ راح تشوفون الجيش المصري يتنقل بعمليات مشتركة مع جيش الكيان الصهيوني في مواجهة العرب لو توفرت له ظروف. طبعا انا اقول باع العرب، يعني من ضمنها فلسطين، باع العرب كلهم وباع مصر كلها. كان الكيان الصهيوني على جزء من سيناء منطقة كل مصر، منطقة كل مصر كميدان سوقي في الحسابات العسكرية، ونطاق كل مصر كمصالح للتجارة والمشاريع والاستخدام الأيدي العاملة وللعبور إلى أفريقيا وللعبور لأغراض التخريب الاقتصادي والسياسي والإعلامي والعسكري والى آخره للوطن العربي.
لكن لو نقاتل 12 شهر في الجولان وإن شاء الله يجي اليوم اللي نقاتل. ومن نطلع على طبريا يقولون الأمريكان وقف لو نضربكم بالقنبلة الذرية، نقول لهم ممنونين وقفنا. شنو تريدون؟ يقولون لنا قفوا لا تتحركون ولا متر واحد ترى بالقنبلة الذرية نضربكم. نقول لهم وقفنا لكن ما استسلمنا، نظل نطلع على طبريا نشوف. هذا نراقب موازين اختلال الظرف بما يجعلنا نمضي للأمام. احنا ما نريد نشيل الأمة ونغامر بها لو تنتصر لو تنسحق إلى الأبد، لا نريدها تتقدم إلى أمام، تتقدم إلى أمام حتى إذا كانت بالأمتار في الحسابات العسكرية. وطبعا أريدها في التقدم السياسي تكون عملية نهوض ترافق هذه الحركة للأمام عسكريا. حكينا كثير في هالاجتماع، بس أيضا من زمان ما شفناكم. حياكم الله.